دعيني أساعدك. شكرا روبرتو. حسنا حبيبتي، لا يمكنني الصعود. لا بأس. سلامي للجميع. ها؟ أصطحبك معي. كاساندرا، كاساندرا رافقيني أرجوك، يجب أن نتحدث، يجب علينا. لويس ديد، لا روبرتو، قال إنك لم تتعافى بعد. رافقيني أرجوك، كاساندرا السيارة معي، أتوسل إليك، رافقيني، رافقيني. لا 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 لويس ديد، افهمني، لا أستطيع. اسمعي، سنتجادل فيما بعد قدر ما شئت، ولكن الآن علينا الانطلاق. إن بقينا قد يرانا أحد كاساندرا، وإن رأونا ضاعت الفرصة منا. هيا رافقيني. لا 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 لويس ديفيد، لأنا صغيرة. إن الصغيرة معك. لا تقولي لا، لا ترفضي. هيا رافقيني. لويس ديفيد. بلى بلى، هيا بنا، هيا بنا، هيا نذهب. تعالي رافقيني. لويس ديفيد، لويس ديفيد، أين نذهب؟ لا لا أعلم، لا أعلم بعد، يجب أن أفكر. لويس ديفيد، أتشعر بألم؟ لا لا أشعر بألم، لا. لا يجوز أن تقود السيارة، لا يجوز أن تقود، ما زلت مريضا ولا يمكنك أن تستعمل ذراعك اليسرى. بل أستطيع كاساندرا، بل أستطيع، أستطيع. ديفيد، أنا أرجوك، يجب أن تلازم الفراش، ومن المفترض أن تكون الآن في سريرك. أصغي، فلنعد الآن ثم نفكر بعدها ماذا سنفعل. لا دعيني لا. لويس ديفيد، اسمع، إن أردت أن نتناقش بعقل أو أوقف السيارة. لا، نتوقف ونتكلم بهدوء. أتوسل إليك لويس ديفيد، أريد أن أعود. لا، ليس هنا. لا تكن عنيدا أرجوك، فأنا لا أريد الابتعاد بل العودة. لما أخايف أنت؟ أجل، لكني خائفة عليك. علي؟ لويس ديفيد، أنت لا يجوز أن تنهض ولا يجوز أن تقود السيارة، لأنك ما زلت ضعيفا، وما تقوم به يسيء إليك وإلى صحتك. جئت لتريني كاساندرا، مع أنهم حاولوا الإنكار، حاولوا أن يخدعوني، لكنني أعرف أنه لم يكن حلما كاساندرا. أذكر أنني رأيتك تنظرين إلي بعيني قلقتين. جئت لتريني، أتيت إلي، أنا متأكد. نعم. لما فعلت كاساندرا؟ توماس قال لي إنك تعرضت لحادث وإنك جريح وحالتك تسوء، أو ربما قتلت. وأنا تابعي كاساندرا، تابعي. بما شعرتي؟ قولي بما شعرتي. لويس ديفيد، كدت أفقد صوابي، وشعرت بأن كل ما أريده هو أن أكون قربك فقط، وأن أهرع إليك لأراك. لما؟ لا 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 أدري، وجدت نفسي أندفع تلقائيا ولم أفكر بالأسباب. بلى، فكرت بها، أعرف أنك فكرت بها. تعرفين السبب؟ أنت تحبينني كاساندرا، تحبينني كما أحبك أنا، أحبك بجنون رغم كل شيء ورغم كل شيء. أعرف أنك تحبينني، لهذا لا يمكن لأحد أو لقوة كاساندرا، لا يمكن لأحد أن يفرقنا. كل ما يهمني كاساندرا هو أنك هرعت لرؤيتي. صدقني، لم أقوى على الانتظار. أعلم ذلك، أذكر. نعم، راحت يدك تداعب وجهي بحنان وحب. كنت شاحبا. لا أفهم نورما وأمي، وحتى روبرتو نفى قدومك. لا لا، روبرتو نفى نزولا عند رغبتي. كنت أقتنع كاساندرا، كنت أقتنع بأنه حلم. أنا أشعر بأنني الآن في حلم. أيضا كاساندرا، صدقيني، أنا أيضا. وصلنا كاساندرا، وصلنا.
نجحنا يا حبيبتي، أنت في أمان. في الحمام تجد المناشف وكل ما يلزم. استأذن. لو سمحت لو سمحت. نعم. هل نجد طعاما أو نستطيع شراء ما يلزمنا؟ الوقت متأخر. لكن سأكافئك إن وجدت سيدي، لو سمحت أي شيء أي شيء. أقفلت المخازن كلها، إنها الثالثة صباحا. الطفل يحتاج إلى ماء ساخن لنحضر له الرضاعة لو سمحت. حسنا، سأحضر لك ما طلبت بالإذن. شكرا. تريدين؟ أجل أجل. بقي ماء؟ أجل. حتى لو لم يبقى لا بأس، أنت عطشي ومائي وجوعي وخبزي. Sandra.